السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله جمعه مباركة. voilà، اليوم حنوري لكم النقاش تاع الجاويين. voilà واش عندنا هنا المقادير. عندنا 125 غرام de سمن، كاين اللي يحب يدير السمن وزبده، كاين اللي يحب يدير السمن و margarine. voilà 125 غرام ونص، plutôt 125 غرام. عندي نص كاس تاع الزيت، عندي l'arôme تاع زبده، وعندنا la vanille، وعندي نص paquet تاع la levure chimique هاوليك. وهنا نطميوه بالمزهر. وهنايا ندوزو هاد الجهة تانيت، هذا السكر اللي نديروه هنايا. بصح باش نديروه هكا كي يجي هذاك النقاش يترتق، كي نديروه هكا كي نريليوه ما يجيش bien، ما يجيش lisse، obligé. هاوليك واش عندنا المقادير: كاس ماشي معمر بسكر حبيبات. voilà دوك نفرغوه هنا. voilà ونزيد له نص كاس تاع الماء. ما حبيتش نكثر له، normalement ندير كاس، بصح خفت حبيت نكمل له خير بالمزهر. دوك نحطوه فوق النار باش يذوب بالعقل، نقص له le temps mélanger كاع هادو الفرينة كاع، parce que الفرينة تاني ما نقدرش نقيدكم شحال les mesures حتى وين نخلطو كاع هادو ونوليو ان شاء الله ونشوفو كاع كيفاش. voilà هاوليك من بعد ما ذوبت هذاك السكر اللي قلنا كاس كيما هكا moins d'un petit doigt تاع السكر، وزدت له نص كاس تاع الماء بلا ما يتغلى، نقصلو النار غير ندوبو هذاك السكر. هاوليك كيفاش يولي باش ما يروحناش هنا حبيبات في la pâte. هاوليك خياتي هنا دركا عندنا 125 غرام تاع السمن، قلت لكم مدينة، رشه الملح، وعندي هنايا شوية l'arôme تاع الزبدة هايليك باش يريح زبدة هاوليك. وهنايا عندي نص كاس تاع الزيت هاوليك، وهنا عندي غرفة تاع قهوة تاع la vanille هاوليك. هنا ومن بعد كي نديرو la farine. وهنا الحشوه عندي الغرس هايليك. بسم الله دوك نبداو قبل هذا، بسم الله على بركة الله. يكون ماشي بارد على حسب حرارة المطبخ هاوليك. نديروه ni بال bras بال batteur ni بال pétrin، هذا نخدموه بيدينا. السمنة كنت تعرفوا شوية ماشي كيما مارغرين. نزيدو شوية الفرينة باش يجيني ساهل. بسم الله. voilà باش نعاون روحي شوية ندوبو. هذا النقاش الاصل تاعو كيما la pâte brisée، هايل بنين. يديروه الاصل تاعهم صحاب بجاية، ويديروه تاني صحاب سطيف. وشنو la qualité هما تاعهم، النقش تاعهم اللي نقشوه من الفوق يديروه متباعدين، صحاب بجاية يديروه متقربين، وال goût تاني شوية مختلف. حبيت نشارككم فيه نوريلكم كيفاش يديروه. هكا نديرو غير نزيدو غير بالعقل الفرينة حتى ونزيدو كاع la farine باش نزيدو هذاك السكر والماء. دوكا كي ندير الفرينة نعاون روحي باش هذوك الحبيبات تاع السمن يتحلو، parce que شوية راهم يابسين شوية. خرجتو من قبيل من الفريجيدير. نزيد هنايا la levure chimique ندير نص paquet. ماشي كاع paquet، voilà نص paquet. زيت تولي كيما les sablés ناشفة باش نزيدو هذاك السكر مع الماء. Voilà راني نخدمو يتفق لي اليوم. هكا نبدا نديرها هكا شغل كيما la pâte sablée هاك. مازال ما درناش هذاك السكر مع الماء. مازال نزيد شوية. يجي مرمل هكا. هاد النقاش يحب يتروبوزا شوية parce que قلت لكم la pâte تاعو شغل جاية كيما la pâte sablée. Voilà راكم تشوفوا هنا كيفاه هكا. دوك نزيد خلاص la levure، نزيد هذاك السكر من بعد شفت نشوفوا لا مخصوص الفارينه نزيد له فرينه. نبدا نفرغو كاع voilà، ومن بعد نزيد له الفارينه شفتو مخصوص. هذيك مانيش نعجن، راني نعبز بيديا هكا. Voilà دوك نزيد شوية من الزهر. عمرت كاع الدعوة هنا بالفرينه. دوك نزيد المزهر من فوق باش نسموه شوية من المزهر. الريحة الله الله، كي نشم المزهر نتفكر رمضان. الشربات كي تشوفوها هكا تقول شي نجي غير راهي يابسة، كي اللي ما فيهاش زبدة ما فيهاش، بصح لا لا ما تخافوش منها. ها انا غير نعبص غير بيديا بصبعتي هكا. ها زيت مازال عينا شوية. هكا تجي la pâte تاعو ماشي ديروها شوية طرية من بعد تشربكم، ماشي بزاف بزاف طرية parce que تولي تشرب شوية، تخلوها هكاك اللي يقدر يخليها جوج سوايع ولا ليل كامل ماشي مليح، sinon تخرج لكم كاع داك الزيت مع ديك الزبدة. خليوه ساعة c'est bon. مازال نزيد. انا عندي écraser غير بيديا هكا، normalement c'est bon دركا. تشوفوا كيفاش راهي تشرب. هاي قبيلة انا عم بالي راهي جارية. هاي la pâte. ها هاي تبري بالزيت. شوية راهي جارية بصح نزيد تشرب لي شوية هكا نولو نبداو نفاصونيو ان شاء الله. هاوليك حبيباتي بعد ما reposات هذيك la pâte ربع ساعة pas plus لي reposات لي، كنخليوها اكثر normal. هاي ليك كي شفت la pâte تاعو، هاي ليك la pâte، هاي lisse، هاي ليك ها نقدروا نخدموا بها. هاي ليك voilà، هاي ليك حليتها بالطول باش ما حبيتش نديرها des petites boulettes تاع 30 غرام، حبيت نديرها هكا باش نكملوا الخدمة تاعنا ما نطولوش، ماذا بينا الخدمة تاعنا تكون rapide وشابه. هاي ليك درتها بالطول، راكم تشوفوا تبان طابله بصح ماشي رقيقه فوق اللازم. هاي ليك راكم تشوفوا ماشي كيما بقلاوه، خشينا شوية على بقلاوه. ها هو ليك دوك ندير لكم حبه وزوج. شوفوا هاي نحي هنا وين راه خشين. voilà من بعد voilà نزيرو هكا باش ما يدخلش فيها النفس. نديرو حتى le bout كاع داك الرسمو، نديرو وحده زوج ثلاثة. راكم شفتوا معايا؟ هاي ونكوبيو، نزيد واحدة اخرى هذا، من بعد ندير له هكا ها هكا ها باش يولي رقيق، ماشي ندير له هكا هكذا برك. ها كنتو تشوفوا معايا هكا، ونديرها من التحت كاع، ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نسقموها. دوك تاني نزيد لكم la deuxième. Voilà هاولي نزيرو هكا باش ما يكونش فارغ. زوج ثلاثة. Voilà باش ما نبلاطيوه برك. هاولي ها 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 ندير غير هكا شو راني نمسح. ها ها بعد نديرو من التحت هكا باش طويلة، زيد نقص لها شوية العاني درتو هكا. هنايا كيفاش ندير، هايلي نزيد نقص لها شوية، هاولي ندير لها هكا. ها راكم تشوفوا هنا ثقبه. ها هايليك اللي ما تعرفش دير هاد الثقبه دير bouchon تاع الماء تاع سعيدة ولا تاع هاي. هكا راكو شفتو. دوك نجي نقشها معاكم وتشوفوا. ها هي ليك ها ها مغلقة تانيت. هاي ليك بسم الله. نجيب الفرينة. هايليك نديرو هنا في الفرينة هكا، كاين هكا وكاين هكا، جبت لكم بين زوج باش تشوفوا. هايليك بسم الله. غير تبدا وحده من بعد خلاص يجيكم ساهل. هايليك كي نشوف بدا يلصق لي نبدا ندير هكا. سهلة. ها شنو كي تقرصوا هكا طلعوا direct هكذا، باش كي تطلعوا ما تجبدوش هكا، sinon يجيكم حتقرصوا la pâte. هاي لك نحل شوية ونطلع، ها نقرص، ها نحل شوية ونجبد روحي للور، ها ها نزيد ندير في la farine، ها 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 سهل. ها هاديك هاي سهلة. راني نقرص، ها ونحل شوية ونطلع لفوق، هاي نقرص نحل شوية ونطلع، ها هايلك. راكم شفتوا معايا؟ هايلك. دوك تاني نزيد بالاخرى، هايلك نسيكم بالهذا، بهذا يا normalement كاع كيف كيف. هذا شيتو جديد على باليش كيفاه، on va essayer. ها انا je préfère هذا الطويل خير، هذا اللي ما تعرفش يجيها شوية واعر. ها هذا شغل تحكمي في يديك كما حبيتي. ها نكون لكم جوج حبات، نزيرو نقرصو مليح باش تجي هاد les traits يجي ورقاق ماشي خشن، تجي شابه نقاش كي تكون خشينه، زعما ديك la dentelle تجي شابه كي السميشه كي تشرق. كي تبداو تخدموا تكون يديكم خلاص ما تولي تتسرح وتجي صعيبة، surtout كي la pâte تكون ارتاحت تولي lisse من الفوق، تخدموا بروعه. voilà هاي هاني درت لكم زوج، هاكو شفتوها كيف كيف. قلت لكم اللي ما تعرفش باش تجيب القيس هنا تحط ال bouchon تاع الماء تاع السعيدة وتفورمي هكا وتقطع الزايد. هايلك نولي لعندكم كي نكمل كاع ان شاء الله. السلام عليكم، اني وليت عندكم. هاوليك النقاش تاعي من بعد ما طاب، هايليك ما طولش parce que بيتو ليل كامل، خرج لي كاع هذاك السمن من الفوق، هذيك الزيت شوية لي plutôt هذاك الزيت والسمن، ويعطي لكم كي خرج هذاك اللي فيه الزيت يعطي لكم بالخفيف، يطيب لكم يجي خفيف. وشنو نبيتوه ليل كامل باش الصباح نقشوه باش يقعدوا لكم، parce que كانت نقشوه انا سييت نقشتو في الليل حتى وين عاودتلو الصباح شغل باش يقعدوا لكم هادو هامليك même temps يرتاح، parce que كانت نقشوه في الليل مع العشية وتخليه ليل كامل، غدا من داك الصباح كاع هادو يتحلوا. سييتو باش نفهمكم parce que جربتو، اني نوري لكم واش جربت. هاي ليك الحبة، وشنو اللي يحب السكر يقدر يزيد له شوية، يقدر يدير كاس ونص، يحب un peu plus sucré. هاوليك كيفاش يجيكم ورق، هاوليك هايل خفيف بزاف، خفيف وبنين. وهذاك الغرس عجنتو غير بالمزهر ما زدتلو والو، هاوليك باش يجيكم رطب، باش كي تاكلوه ما يجيكمش هكايا هنايا طويل يابس، كي تقطعوه يجيكم رطب. هايليك ها هاكو تشوفوا. بصحة وراحة، ديروا les j'aime وبارطاجيو وفعلوا زر الجرس. باش يجيكم les recettes تاوعي. وماذا بكم تعطيو لي التعليقات تاعكم، est-ce que عجبكم، est-ce que درتوه هايل. بصحة والراحه.